آخ لك أنا إمتى بدي حقق حلمي؟ لسه ختم وبصم ومدري شو، بدي ضل موظف. لك إيه والله راتبي ما عم يأديني. أنا لازم أحقق حلمي، لازم. آخ وبعدين؟ آخ رح يجنني هالرجال، لسه مضيع مصرياته هون وهون على ورق يا نصيب، لكن مصدق على حاله انه هو رح يربح ورقة يا نصيب. آخ روح دق له تليفون وخليه يجيب لي مصاري لحتى اعزم رفقاتي. شو سعاد بشو احسن مني لحتى تعزم رفقاتها؟ يلا يلا رح روح، خليني شهر. ايوه ايه حبيبي، ايه بالمكتب. شو؟ تعزمي رفقاتي؟ أنا لازم أحقق حلمي. ايه حبيبتي، لا لا معك، وين بدي روح؟ لك حبيبتي معك، قولي لي شو بكي؟ وين بدك تعزميهم؟ بكرة. لازم أحقق حلمي. ايه حبيبتي، يلا طيب ماشي بحاكيكي، مع السلامة، الله معك. أنا لازم أحقق حلمي، لازم أحقق حلمي. كيفك حبيبتي؟ أهلين حبيبي. شو؟ شو؟ ما في غراض، هات المصاري. لك أنا مصاري حبيبتي؟ شو أنا مصاري؟ بكرة عزمي رفقاتي على الغدا. لك أنا رفقات حبيبتي، تركيني بحالي مشان الله بقى. لك عفت حالي، لك خالصة يعني، لك ليكي ولا ليرة ولا شغل ولا شيء. أحسن مالك عم تروح مصرياتك على الشغلات التافهة وراء يا نصيب. هات مصاري خليني أعزب جيراننا، يلا. حبيبتي إن شاء الله عزمي مين ما بدك على حسابك، اتركيني بحالي، أنا بس بدي أحقق حلمي. وأنا من وين على حسابي؟ شو كنت بشتغل ولا روح أشحد وجيب لك؟ ليك حبيبي، الدكان واللحام والخضرجي والحلواني بتعرف مكانهم كثير منيح، رح اتصل فيهم تليفون ووصي على الاغراض اللي بدي اياها وبتنزل بتحاسب. ها ونسيت لك كمان لا تنسى الصفيحه. لك حبيبتي مش الله اتركيني بحالي، انا بس عم بستنى فرصة واحدة لحقق حلمي. حقق حلمك لحالك، حقق لي حلمي على الغدا تبع رفقاتي بكره معيتك. لك يا الله بس بدي احقق حلمي، بس بدي احقق حلمي. الو، ايه عيوني؟ اهلين حبيبي. لك قلت لك بدي احقق حلمي، لك حققت حلمي. شو هاد؟ ربحت ورقة اليانصيب؟ إيه لكان ورقة اليانصيب. ايه ها هذا الحكي. ربحت 100 مليون. 100 مليون؟ يا سلام عليك، واخيرا رح تحقق حلمك. يلا معناتها انا قايمة ضب الاغراض وكل شيء لازمنا مشان نطلع على البحر. لا لا حبيبتي ما حزرتي بنوب، تضبي اواعيكي مشان نطلع على البحر؟ حبيبتي ضبي اواعيكي وعلى اقل من مهلك. الشتوي والصيفي والربيعي والفصول الاربعة، ضبي اللي بدك اياه، بس ليكي ضبيهم منيح لانك رح تروحي عن بيت اهلك. شو ها؟ مثل ما سمعتي، روحي وانتي طالق. ولي على عيونك، ولي على عيونك، عم تحقق حلم كل رجال وقت بيصير معه كم ليرة. ايه بسيطة، الله لا يحط مصاري بين ايدين الرجال. ناقصني انا، قلت لكم بدي احقق حلمي، حققته.